من بين الادوات القويه جدا في برنامج Articulate Storyline واللي كتعطي الانتراكتيفيتي للموارد الرقميه هو ما يسمى بليزيتا. الوغ شنو هما هاد ليزيتا؟ كل عنصر وكل اليمون كنضيفوه للبروجي ديالنا كما بغا كيكون عنده دي زيتا. ناخدو مثال الى خدينا هاد لا فورم. الوغ هاد لا فورم هاد الريكتانغل ملي كنكليكيو على ايطا كيعطينا بان لا عنده واحد ليطا اللي سميتو ليطا نورمال. ممكن يكون عنده مجموعه د لي زيتا وهاد لي زيتا كيتبدلوا على حسب الاحداث على حسب لي ديكلونشور اللي حنا راسمينها في السيناريو البيداغوجي ديالنا. الوغ باش نموديفيو هاد ليطا او نزيدو دوطخ ايطا il suffit اننا نكليكيو هنا موديفيي لي زيتا. هنا كيبانو لنا دي زيكون جداد يمكننا نسوبريميو ليطا. في هاد الحاله ما يمكنش لان عندنا ايطا وحده ما يمكنناش نحيدوها. باغ كونطخ ممكن نسوبريميو هاد العنصر هذا وتبقى ليطا يعني فيد. ويمكننا نضيفو او ندوبليكيو هاد ليطا هذا. اذا ندوبليكيو هاد ليطا ونسميوه نوفيل ايطا باغ اكزومبل كيعطينا نفس الشكل. ممكن مثلا نبدلو اللون ديالو ونكليكيو على موديفيكاسيون تيرميني. الوغ ولا عندنا واحد الشكل اللي هو عنده جوج لي زيتا. من بعد حنا كنختارو نبرمجو فوقاش يبان هاد ليطا نورمال وفوقاش يبان هاد لو نوفيل ايطا. باش نفهمو اكثر نمشيو لواحد ليليمون اللي ديجا كيكون عنده بار ديفو دي زيتا اللي هو لي بوطون. اذا نرجعو لا كرونولوجي ونسوبريميو هاد ليليمون ونديرو انسيرسيون دو بوطون. الوغ هاد لو بوطون هذا ملي كنجيو لي زيتا ديالو كنلقى عنده مجموعه د لي زيتا باغ ديفو واللي هما ديجا مبرمجين. هنا عندنا ليطا نورمال، ليطا فاش كندوزو لا سوري فوق ليليمون، ليطا فاش كنكليكيو يعني فاش قبل ما نرفعو يدينا على لا سوري، وليطا من بعد ما كيولي فيزيتي. الوغ باش نموديفي هاد لي زيتا خصني نكليكي هنا موديفي لي زيتا او نكليكي جوج مرات على نيمبورت كيل ايطا من هاد لي زيتا كاملين. كليكي مثلا جوج مرات هنا اذا كيعطيني لا مان باش نموديفي هنا. الوغ غنجي لهاد ليطا التاليه مثلا ديزاكتيفي ونسوبريميه. غنجي لهاد ليطا دو سيرفول مثلا نبدلو اللون ديالو. الوغ ليطا ديال البوطون باغ ديفو في النورمال هو ازرق. ملي كندوزو عليه لا سوري كيولي اورانج في هاد اللون هذا. غادي ندوزو ليطا فيغ لو با، يعني ملي كنكون مكليكي ومازال ما طلقتش يدي على لا سوري. في هاد الحاله مثلا غادي نختارو يكون خضر مثلا. واخيرا فاش كنطلق يدي يعني من بعد ما كليكيت على لو بوطون كيولي البوطون ديجا فيزيتي، نعطيوه مثلا اللون الاسود. الوغ نكليكي هنا sur la modification des états terminés ونشوفو شنو غادي يعطينا. الوغ عطانا لو بوطون في ليطا ديالو نورمال اللي هو ازرق. اون فوا كندوز الكورسور ديال لا سوري سور ليليمون كيدوز ليطا ديالو اللي هو او سيرفول. الا كليكيت نرجع هنا، الا كليكيت كيولي اخضر. الا خرجت من العنصر انا مازال ما طلقتش يدي على لا سوري وخرجت كيرجع لليطا ديالو نورمال، يعني ما كيتعتبرش بانه ديجا فيزيتي. يعني خصني نكليكي ونطلق يدي على لا سوري وانا مازال فوق ليليمون عاد كيتسمى فيزيتي. نرجع ندير هاد العمليه. اذا مازال ما كليكيتش هو عطاني ليطا الثانيه، كليكيت كيولي خضر. الا طلقت يدي دابا غادي يولي الليطا ديالو الاسود اللي هو ليطا فيزيتي ومازال خدامه فيه ديك لو سيرفول، مازال كيرجع ليطا ديال لو سيرفول. اذا هذا باختصار المفهوم ديال لي زيتا. الوغ يمكننا نستغلو هاد لوتي في بزاف ديال الاشياء في الموارد الرقميه. كمثال على ذلك غادي نجيو لهنا للصفحه ديال البوليس، غادي نمسحو بعد هاد البوطون هذا. الوغ غادي نكري هنا 3 ديال لي بوطون اللي فيهم اسماء ديال الحيوانات، وهنا غندير صور
ديال الحيوان اللي غادي يبان وكاو كليكيت على البوطون ديالو، ومن بعد نكري دوطخ بوطون هنايا ديال المال وديال لا فيميل وديال لو بوتي. اذا غادي نقوم بهذه العمليه وغادي نسرع الفيديو ان شاء الله. نتلاقاو بعد لحظات. اذا من بعد ما كريت 3 ديال لي بوطون وواحد لا فورم كوم اريير بلان وواحد الميساج هنا ديال كليك سور لي بوطون بور افيشي لانيمال، الان غادي امبورتي لي زيماج ديال لي زانيمو. alors pour ce faire غادي نكريي un calque pour chaque animal. اذا un calque pour le coq, un autre calque pour le taureau, وكالك ثالث لو chien. alors غادي نجي الكالك ديال لو كوك، ندير insertion image ونختار لو كوك. نفس العملية بالنسبة لباقي الحيوانات. من بعد ما درجت الصور ديال الحيوانات بثلاثة، الآن غادي نختار كل واحد فيهم وغادي نختار لي زيتا ديالو. فلو كوك عنده 3 زيتا، نعتبرو هاد ليتا نورمال هي ليتا ديال داكار، نديرو موديفي ليتا وغنجيو لهاد ليتا نورمال وغنديرو له دوبليكي ونسميوه فمال. اجوتي ونغنجيو لهاد لا فمال هادي نكليكيو عليها ونديرو ليماج هنا ونرجعو للفورما رومبلاسي ليماج. نقلبو على الدجاجة ديالنا. سي بون، ممكن ادابتوها شي شوية. نعاودو العملية بالنسبة لو بوتي لي هو لو بوسان. اذا غادي ندوبليكيو هاد ليطا ونكتبو فيها بوتي ونجيو هاد ليماج ونبدلوها بالفلوس. اذا هنا في الكالك في الطبقة ديال لو كوك درنا ايماج ديال لو كوك المذكر وجينا لي زيتا وكرينا 2 زيتا اللي هما لا فيميل اي لو بوتي. اذا غنديرو هاد نفس العملية بالنسبة لي زوتر انيمو. اذا بعد ما درجت لي زيتا ديال شاك انيمال، الان خصني نزيد 3 ديال لي بوطون ديال المال والفيميل و لو بوتي. من بعد ما كريت هاد لي بوطون بثلاثة غادي نسيليكسيونيهم بثلاثة نالينيهم بعدا مزيان وندير كوبيي ونمشي للكالك ديال لو طوغو وندير كولي. نفس الشيء بالنسبة للكالك ديال لو شيان.
إذا هنا لاسين ديالي جاهزة، بقى لي فقط لانتراكتيفيتي. غادي نمشي لو كالك دو باز ونختار لو بوطون ديال لو كولك ونزيد له ديكلونشور. alors شنو هو هذا الديكلونشور؟ il va afficher le calque. quel calque ديال لو كوك من بعد ما نكليكيو على لو كوك. اوكي، نفس العملية بالنسبة لي زوتر بوطون. taureau, ajouter déclencheur, affiche le calque ديال le taureau. Quand l'utilisateur clique sur l'objet taureau. Et la même chose بالنسبة للو chien. نشوفوا النتيجة ديال البروجي ديالنا. الوغ ملي كنكليكي على لو كوك كيبان لو كالك كامل بلي بوطون ديالو ديال لو كولك. ميم شوز بالنسبة لو طورو اي بالنسبة لو شيان. سي بون. الان غادي نضيفو اصوات لهاد لي بوطون. اذا نرجع لو كوك وندير ديكلونشور اللي هو لير لو ميديا. alors فين هو؟ quand l'utilisateur clique sur le coq, شنو هاد لو ميديا؟ نديرو اوديو ونديرو انسيري اوديو كوك. اوكي، نفس الشيء بالنسبة لو طورو. alors lire le média. شنو هو هاد الميديا؟ عاد نسريوه. واخيرا لو شيان. نديرو معاينة لاسين. alors en même temps ملي كنكليكي على البوطون كيبان الحيوان وفي نفس الصوت في نفس الوقت الصوت ديالو. سي بون. الان خصنا نبروغراميو لي بوطون ديال لا فيميل وديال لو بوتي، وهادي عندها علاقه كما شفنا بلي زيتا. الوغ غادي نجي للكالك الاول، كالك ديال لو كوك. الوغ غنزيد له واحد ديكلونشور اللي هو changer l'état de changer l'état ديال l'image ديال لو كوك. نردوها l'état اللي هي normal est déjà normal. quand l'utilisateur clique sur le bouton 2 باش نعرفو ديالاش كندوزو عليه لا سوري. اوكي، الوغ ندوزو نفس الشيء بالنسبة للبوطون التالي ديال الفيميل. اذا changer l'état
ديال ليماج، نردوها في l'état femelle داكشي اللي بغينا quand l'utilisateur clique sur le bouton. اوكي، ندوزو للبوطون الثالث، نفس العملية. الوغ نشوفو شنو يعطينا هادشي. إذا le mâle, femelle, le petit. alors يمكننا نديرو نفس العملية بالنسبة لي زوتر كالك لي زوتر انيمو. باغ كونطخ ممكن نسيليكسيونيو هاد لي بوطون بثلاثة ونديرو لهم كوبيي ونديرو هنا كولي، من بعد ما نحيدو هاد لي بوطون لان ما فيهمش لي ديكلونشور سوبريميوهم. نفس الشيء بالنسبة لهاد لي بوطون بثلاثة. الوغ نديرو كولي، كنلاحظو بانهم كيتكولاو بلي ديكلونشور ديالهم. دونك بقالنا غير نغيرو لي بارامتر. مثلا في هنا في لو بوطون الاول غادي يمشي في ليطا اللي هي ليطا ديال المال، ولكن ماشي في ليماج ديال لو كوك، انما ليماج ديال لو طورو ولا ديال لا فاش. الو غادي نكليكيو جوج مرات هنا، شونجي ليطا ديال ليماج ديالنا هنا جديده دابا اللي هي ليماج ديال لو طورو، نردوها في ليطا نورمال. ميم شوز بالنسبه للبوطون الثالث ديال لو بوتي. alors changer l'état ديال l'image le petit. قاتلنا لا femelle. اوكي، نفس العملية غنديرو بالنسبة لو شيا. الوغ الان نعاينو المشروع ديالنا لا سين.